هو أنقى سريرة بالشعوب الإسلامية من غيره من ناحية إسلامية، لأنه عقيدته وقوميته إسلامية، يجمع الجهتين، وإسلامه قائم على الفطرة وتعاطفه نعرفه. ولذلك أنا والله شعرت لو الحدود مفتوحة والله لجاء عشرات الملايين وليس ملايين ليحرروا فلسطين من الشعب الباكستاني لوحده، وكذلك كل المسلمين. ولكن حكام اللي لما إسرائيل بريطانيا صنعت حراس يحرسوها، هؤلاء الحراس يمنعون أي مسلم بده يجاهد، بيتهموه إنه إرهابي. أنا شخصيا كمسلم عقائدي أعتبر قضية كشمير زي قضية فلسطين، هذه أرض محتلة وهذه أرض محتلة، لكن الفرق إنه المحتل الهندي ما طردش الناس من أرضهم، أما نحن طردنا من أرضنا وبلشوا يحاصرونا بزاوية. الآن محشور الشعب الفلسطيني في 12% من أرضه، وبدهم يهجروه لسه، يعني مش عاجبهم يعني، وأخذوا المقدسات. المسجد الأقصى يا إخوان هذا جزء من عقيدتكم زي ما هو جزء من عقيدتنا. الرسول لما أسرى به الله سبحانه وتعالى من مكة ما طلع فيه عرج فيه للسماء، أرسله إلى القدس وأسري به من القدس إلى السماء، ولما عاد أما الأنبياء في المسجد الأقصى. شو هذه الدلالة؟ الدلالة عقائدية، لأنه كان أول شيء القبلة الأولى ثم حولت القبلة إلى مكة. وما الدلالة أن يئم الرسول الأنبياء كلهم في المسجد الأقصى؟ وما دلالة سورة الأقصى سورة الإسراء التي تتحدث بدايتها عن المسجد الأقصى وقدسيته؟ والرسول صلى الله عليه وسلم يقول لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الأقصى المسجد الحرام ومسجد هذا والمسجد الأقصى الذي باركنا حوله. فلذلك هذا جزء من عقيدتكم مثل ما هو. उनका मुतालबा था 140 किलोमीटर तक मार करने वाले रॉकेट बनाने की तरबियत है। उन्होंने सिर्फ 40 किलोमीटर तक मार करने वाले रॉकेट बनाने की तरबियत दी। 140 किलोमीटर या इससे ज़्यादा की रेंज के रॉकेट तैयार करने की जो ट्रेनिंग दी है वो एक गुमनाम शख्स ने दी है, वो उमर बशीर है जो कि सूडान का साबिक सदर है, जिसको सिर्फ इसी वजह से हटाया गया कि हमास को ये टेक्नोलॉजी क्यों दी, हमास को ये टेक्नोलॉजी क्यों दी गई। तो इस वक्त जो ईरान और दीगर अफराद की तरफ से इसराइल के खिलाफ किया जा रहा है, वो सिर्फ वो अहले सुन्नत का जो खून लगा हुआ है उसके मुंह पर, उसके हाथों पर, उसको धोने के लिए है, बैतुल मक़दस और किबला अव्वल के लिए नहीं है। उसी फजूल ने फकत بدي أكمل. فأنا اللي بدي أقوله لو كانت إيران جادة بقتال إسرائيل من 10 سنين إسرائيل تقصف القوات الإيرانية في سوريا ومراكزها وقواعدها، وإيران لا ترد ولا النظام السوري يرد. 7 كيلو حدود الشمال عنده صواريخ بتطول كل مكان في فلسطين لا يضربها، يعني هو تكتيكيا داخل المعركة تشاغل بس، مش يعني لو دخلها في 7 أكتوبر ثاني يوم أو أول يوم والله لو وصلوا تل أبيب، لأنه كانت الدولة كلها نايمة. ولما ضربت السفارة الإيرانية إسرائيل قصفتها بالطيران، فيش واحد محترم وعنده كل القوات